الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مرحبا بكم في مرة في حصة جديدة، يعني مع امتحان جديد. إذا أنا غنصحو النشاط الأول والنشاط الثاني في الامتحان الجهوي الموحد بالنسبة لجهة قلميم واد نون، يعني مادة الرياضيات بالنسبة للأدب وعلوم إنسانية السنة الأولى، إذا الدورة العادية 2018. إذا هنا غنبدا إن شاء الله بليكزيرسيس ديال لا سويت اللي هي أريتميتيك. مزيان، إذا لتكون إلي إم متتالية حسابية أساسها إغ بحيث إلي جوج، إذا إلي إن هي سويت اللي هي أريتميتيك مع إلي اثنان يساوي 8 إلي 5 يساوي 26. مزيان، إذا اش بغينا؟ يعني أولا بغينا واش نبينو إغ يساوي 6 و إلي صفر كيساوي ناقص 4. مزيان، إذا غنجيو غنقولو قلنا إلي إن سويت اللي هي أريتميتيك، دونك اش كيلكو سوا إن أبارتيان إن عندنا ماذا؟ إلي إن كيساوي إلي بي زائد إن ناقص بي في إغ. مزيان، إذا إلي إن غنعوضو به هو 5 إلي 5 إلي إن عفوا إلي بي هو إلي اثنان زائد، إذا بي غيساوي 2 ناقص إن عفوا غيساوي 5 ثم بي غيساوي 2 ناقص 2 في إغ. نعم، إذا يعني أن ماذا؟ 26 يساوي 8 زائد 3 إغ، عندنا على شكل معادلة. إذا يعني أن 3 إغ نقدوها زائد 8 يساوي 26، أي أن 3 إغ يساوي 26 ناقص 8، يعني 26 ناقص 8 هي ماذا؟ هي 18. إذا إغ غيساوي ماذا؟ 18 على 3 اللي كيساوي 6. نعم، ثم بغينا إلي صفر. إذا بما أنها متتالية، إذا عندنا إلي جوج واخا إلي صفر كيساوي عفوا إلي جوج كيساوي إلي صفر زائد 2 ناقص صفر في ماذا؟ في 6. يعني ماذا؟ يعني أن إلي صفر كيساوي ماذا؟ هنا واخا إلي اثنان اللي هو يعني 8 واخا إلي صفر يساوي ماذا؟ يساوي 8، يعني إلي اثنان 8 ناقص 2 في 6 هو ناقص 12، يعني كيساوي ناقص 4. نعم، جيد. إذا هذا فيما يخص السؤال ألف. ثم السؤال باء، استنتج أن إلي إن، دونك لكل إن عندنا بغينا الصيغة الحد العام هي 6 إن ناقص 4. إذا قلنا إلي إن avec un nombre naturel suite اللي هي arithmétique R égale 6 إلي صفر واخا ولا إلي اثنان يساوي 8. منبداوش من سميتو، لا بأس. إذا إلي إن كيساوي ماذا؟ إلي بي زائد إن ناقص بي في إغ، يعني إلي إن كيساوي ماذا؟ إلي بي هو إلي اثنان زائد ماذا؟ إن ناقص 2 في 8، يعني أن إلي إن إلي 2 هو 8 زائد 8 إن ناقص 8 في 2 هو 16، يعني أن إلي إن كيساوي ماذا؟ 8 إن ناقص 8. نعم، 8 إن ناقص
ناقص 8. عفوا هنا إغ يساوي 6، إذن 6 إن ناقص 12. يعني أن 6 إن عفوا، يعني أولي إن يساوي 6 إن ناقص 4. دونك هي اللي بغينا. نعم. إذن ثم في السؤال جيم سي، حدد إن بحيث أولي إن هو عدد، يعني الترم ديال هاد. إذن أولي إن كيساوي ماذا؟ يساوي هاد العدد 116. مزيان، يعني 6 إن ناقص 4 كيساوي 116. يعني 6 إن يساوي 116 زائد 4. يعني 6 إن كيساوي ماذا؟ 116 زائد 4 هي 120، و 120 قسمناها على 6 تعطينا 20. إذن إن هو العدد الصحيح الطبيعي اللي بغينا، من أجل أن 116 يكون يعني حد لهذه المتتالية. ثم بغينا ماذا؟ بغينا ننشط السؤال الثاني. إذن عندنا اس كيساوي أولي 1 تل أولي 20. يعني هذا هو أولي بي وهذا هو أولي ان. إذن اس يساوي ان ناقص بي زائد 1، لأن المتتالية ماذا؟ أريتميتيك، ان على 2. يعني ان غيساوي هو 20 ناقص بي هو 1 زائد 1 في ماذا؟ أولي بي هو أولي 1 زائد أولي ان هو أولي 20 على 2. نعم، يعني نكملو هنا. اس يساوي إذن هنا 20 في أولي 1 كيساوي دونك معندناش أولي 1. إذن ماشي مشكل. إذن أولي 1 غنديروها هنا. أولي 1 راه كيساوي أولي 0 زائد إغ، يعني ناقص 4 زائد 6 كيساوي ماذا؟ 2. يعني 2 زائد ماذا؟ زائد أولي 20 اللي هو 116 على 2، يعني كيساوي 20 في. إذن 118 مقسومة على 2 و 59. إذن اس 20 في 59 يساوي ماذا؟ 1188 اللي بغينا. إذن جيد، هذا فيما يخص يعني هذا فيما يخص هذا النشاط. إذن مباشرة غنمشيو للنشاط الثاني عفوا، يعني خاصة في السؤال الثالث. إذن ليكزيرسيس الثاني عفوا، هنا بالنسبة ليكزيرسيس الثاني غنصح فيه السؤال الثالث. حدد المسافة الحقيقية. عندنا خصنا نعرفو بأن عندنا ليشيل راه كيساوي دائما لا ديستونس سور لو بلان على ماذا؟ لا ديستونس غيال. دونك لا ديستونس غيال هي اللي بغينا، هي لا ديستونس بلان على ماذا؟ على ليشيل. مزيان. إذن خصنا نعرفو بأن هاد ليشيل كيساوي 1 على 20,000، معندوش الوحدة. ثم لا ديستونس دو بلان هي ماذا؟ 2.5 سنتيمتر. بغينا المسافة الحقيقية بالكيلومتر بين المؤسسة التعليمية ومقر سكن أحد تلاميذها. إذن عندنا ليشيل دونك عفوا لا ديستونس غيال كتساوي ماذا؟ كتساوي 2.5 على 1 على 20,000، يعني 2.5 في 20,000 على ماذا؟ على 1. إذا كتعطينا 50,000 هنا سنتيمتر، هنا بالكيلومتر راه هي 0.5 كيلومتر. نعم، إذا كتحولوها إلى الكيلومتر هي 0.5 كيلومتر. جيد. إذا بالنسبة للأنشطة التي
يعني المميز والنظمة والمتراجحات. إذن لديكم الطريقة. إذن أتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.